والله ولا عشت معك يا وردة، رح تودعي حياة العزوبية وتصيري حرم أبو رياض الدكة وما حدا قدك. مرحبا. أهلين. خير؟ لك على مالك على الفستان، على مالك على الفستان. هذا ما لازم يضل بالكيس، هلا برجع لك. يا حبيبي طال غيابك ليه قاسي. هذا رجع لك. هلا بساوي له تمليسه. خليني اجرب الطرح عليكي، ما جربناها بالمحل. هلا بس تجي خلود تساوي لي شعراتي بنجربها بفرد مرة. الله يوفقك، خليني اشوف شلون رح تطلع عليكي. وليه عليكي شو نقاقة يا امتثال؟ ليكي من غير شيء انا ضايق خلقي، ها؟ لا تخليني بطل عن الجوازة كلها. افتحي. مين؟ أنا محمود. محمود. بعدي بعدي. كيفك وردة؟ الحمد لله منيحة. امسكي هدول باقي الدينات، هيك بنكون خالصين، بس ما تنسي تشطبيهم من على الدفتر. قلت لك ماني مستعجلة عليهم. لك لا، اجتني حوالي كتير منيحة، خلصت الرواية اللي عم بكتبها، وقفت مشروب نهائيا. هلا فيك تقولي انه صرت فايت بحياة جديدة. امسكي. ايه الله يوفقك. بدك شيء؟ سلامتك. شوفي هذا محمود. ايوه شو يعني؟ ارقص له مثلا؟ ولك يخرب بيته، حتى عن العرس ما سألك. شفتي؟ شفتي كيف طلع كلامي كله مزبوط وانه عم بتسلى فيكي وبس؟ ما رح اتجوز ابو رياض.